بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الدرس الجديد من سلسلة دروس لغة البرمجة جافا. اليوم غنبداو ان شاء الله واحد المبدأ من المبادئ ديال البروغراماسيون اورينتي اوبجي، هو البوليمورفيزم. شنو هو البوليمورفيزم؟ معنى هذه الكلمة كيتعرف اذا قسمتيها لجوج ديال الاجزاء. الجزء الاول هو بولي ومعناه عدة بزاف، الكلمة الثانية مورفيزم ومعناها اشكال. إذا البوليمورفيزم هو القدرة على اتخاذ عدة أشكال. أن أوبجي في الجافا يتاخذ عدة أشكال، ونقدرو نستعملو البوليمورفيزم في الجافا بعدة طرق، أشهرها أنك تدير لا ريفيرونس لأون كلاس باستعمال لا كلاس ميغ ديالها. هذا المبدأ هذا شوية معقد وكيدوخ في الأول، فركزو معايا وإن شاء الله غتوضح الرؤية بلي زيكزومبل. وباش نشرحو أنا درت هاد ليكزومبل هذا، أون كلاس أنيمال وغتكون هي لا كلاس ميغ ديال جوج ديال لي زوطخ كلاس، شيان وشا. هانتوما كتلاحظوا انا دازها شيان اكستندز انيمال، يعني شيان كيولد من انيمال، وشا لا ميم شوز كيولد من انيمال. وهاد لا كلاس مين غير فيها لا ميثود مين، فغنجي لا كلاس انيمال وغنكري اون ميثود بيبليك فويد ونسميها مارشي باغ اكزومبل. وشنو كدير لنا هاد لا ميثود هادي؟ كتافيشي لي ان ميساج كتقول لي بان هاد الحيوان راه كيتمشى. دونك سيستيم بوان اوت بوان برينتلين، وغنقول لي هنا سيت انيمال مارش، وغنجي لي كلاس في وغندير لا ريديفينيسيون ديال هاد لا ميثود. اذا غنكوبي هاد لا ميثود هادي كونترول سي، نجي هنايا كونترول في، وهنا بلاصه سيت انيمال غندير سو شيان، لان هذا ولا ان شيان، مابقاش ان انيمال ما عارفين شنو هو، ولا ان شيان. اذا سو شيان مارش. وهنا لاحظتوا لو وقفت فوق هاد الصفوريه ديال المارشي، هنا واحد الخط صفر تحت مارشي، لو وقفت فوق منه كيقول لك بين لي بان راك داير لا ريديفينيسيون، لان هادي لا ريديفينيسيون خصك تبينها. فكنوقف فوق منه الت اونطري ونزيد لا نوطاسيون ديال اوفررايد باش يفهم لو ليكتور ديال هاد الكود ديالك بان هاد لا ميثود هادي راك داير لها لا ريديفينيسيون، راه كاينه في لا كلاس ميغ وانت هنايا داير لها لا ريديفينيسيون. الو غنكوبي هادي كونترول سي ونجي لشا كونترول في. غير دابا هنا ماشي سو شيان سو شا. غتقول لي هادشي مزيان، ولكن فين هو البوليمورفيزم؟ هادشي راك ديجا شرحتي ليغيتاج و لا ريديفينيسيون دون ميثود. كنصبر معايا شويه. دابا عندنا ان بروغرام درنا فيه ليغيتاج ودرنا فيه لا ريديفينيسيون دون ميثود. هنا فين كيخدم البوليمورفيزم. البوليمورفيزم كيخدم في ليغيتاج، في لا ريديفينيسيون، في لي كلاس ابستراكت، حنا جايين لهم ان شاء الله. دابا كنا قلنا في الاول بان البوليمورفيزم هو دير لا ريفيرونس لأون كلاس بلا كلاس ميغ ديالها. غتقول لي اش هاد الشلاضه هادي؟ انا ما فهمتش هادشي. هانوك دابا الا جينا بغينا نكريو في لا ميثود مين، اذا بغينا نكريو ان اوبجي من هاد الشيان مثلا، اش غندير؟ اش كنا كندير شيان ايكالا نيو شيان. هادي ديجا شرحناها بان هادي لا ميثود باش كنديكلاريو ان اوبجي. والسؤال هنا علاش كنديرو هكا؟ علاش كنكتب هاد الشيان جوج ديال المرات؟ ما كافيش انني نديرها غير مره وحده هنا؟ والجواب ان هاد الشيان هذا بعد هذا هنا، هذا هو لا فاريابل دو ريفيرونس. الا بغيت نستعمل هاد لوبجي هذا راه لو نون ديالها هو شيان، اذا هذا هو لو نون باش ناكسيدي لي فاريابل و لي ميثود اللي كاينين في هاد لوبجي هذا. واضحه؟ هذه كتسمى اون فاريابل دو ريفيرونس. يعني اسيدي انا بغيت نستعمل هاد لوبجي هذا، فين غنمشي لهاد لا فاريابل شيان ونعيط عليها. هاد نيو شيان هادي راه هي لا كرياسيون ديال لوبجي باستعمال الكونستركتور. هادشي ديجا قلناه. هاد نيو شيان هادي راه هي اللحظه اللي كنكريو فيها ان اوبجي باستعمال الكونستركتور ديال لا كلاس شيان. مزيان. بقات لي هادي دابا علاش كنزيدوها؟ علاش ما نحذفهاش؟ واش ما كافيش انني ندير شيان هنا لو نون ديال لوبجي وندير هنايا لا كرياسيون ديال لوبجي؟ الوغ شنو الفائده ديال هادي كتسمى لو تيب ديال لوبجي. يعني كنقولوا بان هاد لوبجي اللي كرييت هنا راه التيب ديالو، النوع ديالو هو شيان. ودابا نجيو للبوليمورفيزم. يمكن لي نحيد هاد الشيان هادي هنا وندير انيمال لا كلاس ميغ ديالها. اذا اش داز هنايا؟ هادي قلنا لا فاريابل دو ريفيرونس ياك، وهنا لا كرياسيون ديال لوبجي شيان، وهنايا كنقول لي بان لو تيب ديال هاد الشيان سي ان انيمال. وعلاش عندي الحق ندير هكا؟ لان لوبجي شيان النوع ديالو راه شيان والنوع ديالو راه انيمال. دونك عندي الحق ندير هنا انيمال وعندي الحق هنا ندير شيان. علاش؟ لان ان شيان سي ان انيمال، راه كيولد من انيمال. اذا نعاود لوبجي شيان هنا بامكاني نكرييه ونعطيه لو تيب ديالو ان شيان، وبامكاني نكرييه ونعطيه لو تيب ديالو لا كلاس ميغ ديالها اللي هي انيمال. غتقول لي ايوا مزيان، ولكن شنو الفائده ديال هادشي؟ راه مازال ما وضحتش فاش كنستعملو هاد الرموينه هادي.
غنقولك باش نستعملو باش نوضحوها. غنجي هنايا وغنكري ان طابلو ديال لي زانيمو. غنكري ان اري ليست اش غيكونو فيه دي زانيمو. غندخل هنا انيمال ونسميه انيمو ايكالا نيو اري ليست ماجيسكول، وغنزيد فيه 5 ديال لي زوبجي، 5 ديال لي زانيمو، 2 الكلاب، 2 ديال القطوط، وان انيمال ما عارفينش شنو النوع ديالو انيمو، ونستعمل لا ميثود اد. وهنا غنزيد ليه ان شيان، فغندير نيو شيان. فهنا شنو درت؟ كرييت ان اوبجي شيان بحال هادي، غير هنا ما درتش ليه لا فاريابل دو ريفيرونس، ما سميتوش باش نعيط ليه من بعد، غير كرييت ان اوبجي شيان وزدتو في الاري ليست ديالي. دونك هذا هو الفرق ما بين هادي وهادي. هنا كريينا ان اوبجي بلا ما نديرو اون فاريابل دو ريفيرونس، بلا ما ندير لو نون اللي بغيت نعيط له. دونك دابا الا بغيت نعيط لهاد لوبجي شيان هذا ما عنديش سميه باش نعيط ليه. غنكوبي هاد لا لين هادي، كونترول سي كونترول في، ونكوبي هاد لي دو هادو، كونترول سي كونترول في، وهنايا غندير نيو شا لا ميم شوز هنايا، وغنكري ان ديرني اوبجي. لكن هنا غندير انيمال. اذا كرييت 5 ديال لي زوبجي، 2 شيان 2 شا و ان انيمال. دابا الا بغيت نعيط على لا ميثود مارشي ديال هاد لي زوبجي ديالي، فخصني ندوز على لي زوبجي ديال اري ليست، فغنستعمل لا بوكل فور ايتش. فغندير فور انيمال 2 بوين، فين نقلب على هاد لي زانيمو هادو في الاري ليست اللي سميتو انيمو، وندخل داخل وغنستعمل هاد لوبجي هذا اللي كرييت اللي هو انيمال بوين، وندير لا ميثود مارشي. اجاز هنايا لي زوبجي ديالي شنو النوع ديالهم؟ انيمو. اذا هادشي اجاز انيمال هنايا، وهاد انيمال هذا لو نون ديال لي زوبجي ديالي، لا فاريابل دو ريفيرونس ديال لي زوبجي ديالي. وهاد انيمو هذا راه الاري ليست اللي غتبقى تدور فيه لا بوكل فور. مزيان. وجيت قلت لي كل انيمال كيمثلوا هاد لوبجي هذا، عيط لي على ميثود مارشي ديالو ونخدم البروغرام ديالو. ها هو الاوتبوت. فاش قال لي سو شيان مارش، سو شيان مارش، ce chat marche, ce chat marche, cet animal marche. فاش كتلاحظوا هنايا درت هنا انيمال، ولكن فاش دار لابيل ديال لا ميثود مارشي ما استعملش ديال انيمال، عرف لوحدو كل اوبجي شنو النوع ديالو. فاش عرف بان لوبجي الاول سي ان شيان، فعيط على لا ميثود مارشي ديال الشيان، هي هادي سو شيان مارش. لا ميم شوز هنايا لوبجي الثاني سي ان شيان، فعيط على لا ميثود مارشي ديال لو شيان. ها هي لوبجي الثالث سي ان شا، فعيط على ميثود مارشي ديال لو شا، هي هادي. اذا كيجي اوتوماتيكمون وكيعرف لو تيب ديال لوبجي ديالي، واش ان شيان ولا ان شا ولا ان انيمال ماشي ماشا، وكيعيط على لا ميثود مارشي كوريسبوندونت ليه. وهذا الاستعمال هذا هو اشهر استعمال ديال البوليمورفيزم في الجافا، كيتسمى ان طابلو بوليمورفيك. يعني يمكن لك تكري ان اري ليست ولا ان طابلو وتدير لي زوبجي اللي فيه دو تيب من لا كلاس مير اللي هي انيمال هنايا، ومن بعد تعمر الاري ليست ديالك بلي زوبجي من لي كلاس في. هانتوما كتلاحظوا هنا شيان شا، ولما تدير لابيل على لا ميثود مارشي غيعرف راسو لو تيب ديال داك لوبجي ويعيط على لا ميثود مارشي كوريسبوندونت ليه. كنتمنى الشرح يكون واضح. البوليمورفيزم هو القدره ديال ان اوبجي انه ياخذ بزاف ديال الاشكال. لاحظتوا هنايا هاد لوبجي شيان هذا يمكن له ياخذ النوع ديال الشيان، ويمكن له ياخذ النوع ديال انيمال على حساب لو تيب ديال لوبجي اللي درتي هنايا. درتي شيان، فهاد لوبجي شيان راه النوع ديالو راه شيان، راه خدا لا فورم دان شيان. الا درتي هنايا انيمال فهاد لوبجي شيان هذا راه لو تيب ديالو ان انيمال، اذا خدا لا فورم دان انيمال. والاستعمال الاشهر قلنا هو ان طابلو بوليمورفيك. دابا الا بغيتي مثلا تكريي بليزيور انيمو، لو ما كانش البوليمورفيزم، لو ما كانش عندك الامكانيه انك ديرها بالطريقه هذه، غتجي تكريي ان اريليس ديال لي شيان و ان اريليس ديال لي شا و ان اريليس ديال لي زوطخ انيمو. اما البوليمورفيزم كيسمح لك تكريي ان اريليس من لا كلاس مير اللي هي انيمال وتعمرها بلي زوبجي اللي بغيتي تعمرها بدي زانيمو ما عارفش النوع ديالهم، عندك الحق. بغيتي تعمرها بدوطخ انيمو كي سون دي كلاس في ديال لا كلاس انيمال، عندك الحق. والجافا بوحدها
كتعرف اين ميثود غتعيط واش لا ميثود اللي كاينه في لا كلاس مير الا كنتي مكري ان اوبجي انيمال ولا لي ميثود اللي درتي ليهم لا ريديفينيسيون في لي كلاسيفي. ونوقفوا عند هذا القدر وباقي غنزيدو نشرحوا ان شاء الله هذا لو برانسيپ حتى يوضح. واللي ما فهمش شي حاجه يسولني في لي كومونتير ولا في فيسبوك ونشوفوا ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.